سنوني، جايب لك المونة من الضيعة من عنا وعوجة مشان نقرمش. قطة. شو؟ بتحبيني؟ مبينة؟ ما بدي مبينة ولا مو مبينة، قولي يا دش. ما بدي ايه ولا لا، وانا لوح دب، انا حيط ما بفهم. قولي يا دش. بحبك. عشان اعرف شو بدي اقول لامك. ليش في شي؟ بدي اتغدى فيها قبل ما تتعشى فيني. تعي ناكل عوجة. بعت لك حمى. امي يا امي، امي فراس، اهلا وسهلا، الحمد لله على السلامة. شو عافية؟ شو طيب؟ اشتريت عود، هسه بدي اشتري غيتار وارغ وسكسفون وبانيو، بدي اشتري كل الالات رح شطب عليها، ما خلي ولا آلة. والله حبيبي شو بدك تعملنا البيت سوى حدادة؟ خلصي وليه ابعد كف فرلك اسنانك. ها شو بك انت حاطه نقرك من نقري؟ نعمة بدي اشتري شو ما بدي، بعدين ما بتشوفي غير شلون كل الموسيقيين والملحنين بيحملوا عواد. لكن فريد الأطرش، أنا فريد الأطرش. اسمع فرج. يا ابو قطاطا بيضة، يا ابو قطاطا بيضة. وين امي؟ بالمكتب. امي تعالي شوفي شو عم يساوي البيت حبيبتي. لك شوفي شبكن شبكن. امي لك شو كانوا عم يساووا؟ قول. كانوا عم ياكلوا عقابيه. لك تعوا تعوا لاخذ رايكم بهالشغله، فوت فوت يلا. مرت عمي. شو؟ بدي ادخل. العمى هلا وقتها؟ بالشركه. فهمت بدك تدخل بالشركه، بس بايش؟ شريك. فهمت شريك، بس بايش؟ بعرف ما معك النقله. مرت عمي انا بعت الرخصه تبع براكيت الزبلطاني. لك الو هلا.